اللي حصل لياسين حصل لفارس ومريم وغيرهم كتير، منهم اللي اتكلم ومنهم اللي راح بلغ ومنهم اللي عرف وغمض عينه وسكت وما اتكلمش. على فكرة الحاجات ديت مش من دلوقتي بس، الحاجات ديت من زمان. بس زمان كان في حاجتين، كان في ناس بتخاف تتكلم وما كانش في سوشيال ميديا يطلع يتكلم ومواضيع تطلع ترند والمجرم يطلع ترند ويتعرف ويتفضح فضيحة المتطهرين. حظك ونصيبك يلي اتفضحت بسبب المصايب ديت، ربنا يفضحك اكتر واكتر. انت دبحت وموت طفولة احلى حاجة في الدنيا. اللي حصل لياسين وفارس ومريم وغيرهم كتير حصل زمان وبيحصل دلوقتي وهيحصل تاني. بس زمان ما كانش فيه سوشيال ميديا، ما كانش فيه جرأة في الاهالي تتكلم، ولو كان في حد بيتكلم ما كانتش فيه سوشيال ميديا بتطلع المصيبة والكارثة ديت. لكن دلوقتي السوشيال ميديا ومنصات السوشيال ميديا التيك توك والفيسبوك بقت دلوقتي الحاجة تطلع هوا. فانت لما مجرد ما تعرف كده انك انت هتروح تعتدي او تغتصب طفل هتشتهر قوي، بس هتبقى شهرة زفت. ويا ريت حضراتكم لما تشوفوا فيديو زي دوت تشيروه واعملوا لنا متابعة للصفحات ديت، لان احنا بنعمل محتوى محترم، بنعمل محتوى علشان نوعي الاطفال، نوعي الاسر، نوعي الاهالي، نوعي الناس. الحكومة بتعمل كل اللي عليها تالت ومتلت. فارس المجرم اللي عمل فيه كده اتحكم عليه بالاعدام. ياسين المجرم اللي عمل فيه كده اتحكم عليه بالمؤبد، وغيره كتير وغيره كتير وغيره هيتحاكموا وهيتفتحوا فضايح الدنيا. يا ريت كل اب وام يوعوا اطفالهم، يا ريت كل مدرس، يا ريت كل مدرسة وانتي واقفة او انت واقف في الفصل قول للاطفال او الطلبة اللي معاك ما تروحش مع اي حد غريب، انصحهم، علموهم الاماكن المحظوره في الجسم، عرفوا البنت ان جسمك كله محظور، عرفوا الولد كمان ان جسمك كله محظور، ممنوع حد يلمسكم، ما تروحوش مع حد غريب، ما تمشوش مع حد غريب. اعملوا متابعه للصفحه وشيروا الفيديو، ويا ريت تدعمونا علشان نقدر نوصل لكم فيديوهات اكتر ونصايح اكتر. اخوكم احمد الباجوري، بحبكم جدا وربنا يستر على اولادنا يا رب، وعقبال الاعدام لكل مجرم يعتدي على كل اطفال بلدنا.